شفت بقى أشجان ما كانش هاين عليه يقول 10 مليار. الحمد لله. وعمال يعرق وعمال. مبروك عليكم يا رجاله، الدنجول اتشيع خلاص. شفت بقى الخطه بتاعت خالد جابت من الاخر. برافو يا خالو، شيعت الدنجولي. لا ورجع معتمد في نفس اليوم. ده تحس انه دكتور بجد. الحمد لله يا جماعه، انا كنت خايفه قوي يسلمنا للبوليس. تفي من بقك انت، ما بتفتكريش غير البلاوي. يا ما انت كريم يا رب. ها يا قبطان، العمليه جايه ايه بقى؟ لا جايه ولا رايحه، احنا كده تمام قوي. صفحتنا بيضه واعترافاتنا معانا وعدونا في السجن. الحمد لله، كابوس ونزاح. يا أشجان فعلا كابوس ونزاح. ياه أنا عايز أنام. عزمي وأشجان عاملين قلبان، وفي الأكشن جيت لي وجاكي شان، وفي الآخر وقعتم كالفئران. طب ننجز يا قمر باشا عشان نعرف نحطهم خلف القضبان. الله عليك يا حسام، أنا عاجبني إن أنت ابتديت تفك في آخر العملية. ما لازم أفك يا فندم، مش قبضنا على العصابة. فعلا يا حسام، اقبض عليهم وحط في ايديهم الكلبشات. بس يا قمر باشا انا معيش غير كلبش واحد واستعمل. يعني ايه مفيش غير كلبش واحد؟ ما كلبش اتنين مكسر الدنيا. صدق معاك حق يا فندم، بس يعني هم خلاص الاعترافات بتاعتهم وصلت المديريه ومنشور باشا بعت القوات. تيجي منك انت يا عماد؟ سامحني يا صاحبي غصب عني والله، الراجل ده ايده تقيله قوي. بص بيبص لي ازاي، بص عمل فيا ايه. طب أرجوك يا حضرة الظابط، إحنا عارفين إن إحنا غلطنا، بس إحنا والله صلحنا غلطنا ورجعنا للغلابة كلهم حقوقهم. سامحنا يا باشا وخليها عليكم المرة دي، إحنا غلابة والله. وهمة. وبعدين يعني إحنا ما بننصبش غير على النصابين يا حرامية. يا باشا مشيها بالحب وطبق روح القانون. إحنا كده اعترافاتنا راحت المديرية، احنا هنروح في 60 داهية، مستقبلنا هيضيع. ده أكيد. يا باشا احنا غلابة يا باشا، وكان قصدنا خير، كنا عايزين نربي ابننا بودي ونأمن له مستقبله، وأنت عارف يعني إن الفلوس ما بتجيش بالسهل. أرجوك يا حضرة الظابط، أنا قلت لحضرتك إن احنا عارفين إن احنا غلطنا، وبعدين يعني أنت يرضيك إن ابننا بودي الطفل البريء يتشرد في الشوارع كده ويتمرمط من غير أبوه وأمه؟ خلاص يا أشجان، خلاص. صعبتوا عليا قوي خلاص. حسام انا اقترح ان احنا نمشيهم ونأيد القضيه ضد مجهول، ده حل سليم وممكن يرضي جميع الاطراف، وافتكر ان هو ممكن يحصل. للاسف يا قمر باشا خلاص الموضوع خرج من ايدينا. يعني ايه يا حسام خرج من ايدينا؟ يعني القوات وصلت خلاص. لا يا حسام، مفيش في ايدي حاجه يا قمر باشا صدقني. حسام خدني بدلا منهم يا حسام، أنا موجود، كلبشني أنا يا حسام عشان خاطري، لو هو بنطلون أشجان تبقى كسر، عشان خاطري يا حسام، عشان خاطر بودي.